الحمد لله الذي غمر العباد بلطائفه وعمر قلوبهم بأنوار الدين ووظائفه، فسبحانه ما أعظم شأنه وأقوى سلطانه وأتم لطفه وأعم إحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي أفاض على النفوس توالف عوارفه وأبرز على القرائح حقائق معارفه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه مفاتيح الهدى ومصابيح الدجى، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن الصلاة عماد الدين وعصام اليقين ورأس القربات وغرة الطاعات وركن أساسي من أركان الإسلام، وقد أمر الله عز وجل بإقامتها، فقال تعالى في سورة النساء من القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال تعالى في موضع آخر: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. أيها المسلمون الكرام، إن أعظم ما يطلب في الصلاة خشوع القلب وخضوع الجوارح، فبدون ذلك تفقد الصلاة أثرها ونورها، ولا يبلغ العبد بدونه الفوز والفلاح. فقال الله تبارك وتعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات افترضهن الله، من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له، ومن لم يفعل فليس له على الله عهد، إن شاء غفر له وإن شاء عذبه. رواه أبو داود. وقال النبي صلى الله عليه وسلم مبينا لأهمية الجماعة: والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب فيحطب، ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها، ثم آمر رجلا فيؤم الناس، ثم أخالف إلى رجال لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم. متفق عليه. وبعد، أيها المسلمون الكرام، فواجب على كل مكلف أن يحافظ على الصلاة والجماعة ويحسنها ويتم ركوعها وخشوعها، وأن يأمر أهله بها، وهذا نهج الأنبياء، فهي مرضاة للرب ومكفرة للسيئات ورافعة للدرجات وجامعة لكل خير وناهية عن كل شر، فيها صلاح الحال والمآل والتوفيق وسعادة البال ورغد العيش وبركة المال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الكاملين الطيبين الطاهرين، خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين
أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في جميع العالم، لا سيما المسلمين في غزة على الأعداء الذين يظلمونهم ويضطهدونهم. اللهم خالف بين كلمتهم وفرق جمعهم وشتت شملهم وزلزل أقدامهم وألق في قلوبهم الرعب وخذهم أخذ عزيز مقتدر وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اغفر للجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله اتقوا الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.